أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. इंशाअल्लाह आज के सबक में हम पारा नंबर 30 सूरह अलम नशरह की आयत नंबर 1 से 8 तक की मश्क करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलम नशरह लक सदरक ववदअना अन्क विज़रक الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الف زبر لام زبر میم لم علم نون زبر شین نشرا زبر حارح علم نشرح لام زبر لا کاف زبر کا لکا صاد زبر دال صدر زبر را صدر کاف زبر کا صدر کا علم نشرح لکا صدرک واو زبر واو زبر واو ضاد زبر عين ضع ووضع نون زبر الف نا ووضعنا عين زبر نون عن كاف زبر كا عنك واو زير زا وزرا زبر را وزرا كاف زبر كا وزرك الف زبر لام اللام زبر لا الله دال زير يا ذي الذي الف زبر نون عن قاف زبر قا عن قا ضاد زبر ضا عن قضا ضاد زا زبر ها زهرا زبر را زهرا كاف زبر كا ظهرك واو زبر ورا زبر را ورا فا زبر عين فع ورا فع نون زبر الف نا ورا فعنا لام زبر لا كاف زبر كا لك ذال زیر کاف ذکر زبر را ذکر کاف زبر کا ذکر کا فا زبر فا الف زیر نون ان فا ان نون زبر نا فا ان میم زبر ما عین زبر لام ال مع العین پیشین اسرا زری مع الاسری یا پیشین یسرا دو زبر رن یسرن الف زیر نون ان نون زبر نا ان میم زبر ما عین زبر لام ال مع العین پیشین اسرا زری اسری یا پیشین یسرا دو زبر رن یسرن فا زبر فا الف زیر ای فا دال زبر الف ذا فا اذا فا زبر فا را زبر غین راغ فرغ تا زبر تا فرغ تا فا زبر نون فن صاد زبر با صب فن سب واو زبر وا الف زیر ای و الام کھڑی زبر لا و الا را زبر با رب با زیر بی رب کاف زبر کا رب کا فا زبر را فر غین زبر با غب فرغب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك
الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. آئے ہم اس سورہ کی تلاوت کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. انشاءاللہ آنے والی ویڈیو میں ہم اگلا سبق پیش کریں.